ايوه مبروك. ولي ابو شهاب. ولا ابدا. عقيد ابو شهاب، حمد على السلامة. على السلامة بكير. والله كنت بدي اشوفك بس كثير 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 كنت مشغول. ليوم ما بدك تشوفني؟ لا بدي اشوفك، ليش ما بدي اشوفك؟ شو عملت لحتى ما بدي اشوفك؟ بدي اشوفك. انت ما عاد تشبع مشاكل انت ومرتك بالحارة؟ ليش شو عملت؟ والله ما عملت شيء. ما عملت شيء؟ لا ما عملت شيء. على كل اللي عملته ما عملت شيء؟ ما عملت. انا كم مرة بدي صالحك انت وابو عصام؟ ولا رجعت عملت لي مشكلة بالحارة؟ حاضر عقيد، الله وكيلك ما عاد عيدك خلص. خليك ماشي ورا مرتك لنشوف شو اخرتها، لانه انت الحريمه وهي الرجال. حاضر عقيد، روح من خلقتي. حاضر.